هلا حبايبي، شلونكم متابعيني؟ رجعنا لكم بفيديو جديد يخبل، كملوا للاخير راح تستمتعون ويانا. راح نجهز قرطاسيه البنوتات الحلوات. هسه نبدل وراح اوصي على تاكسي حتى ننطلق. هاي لولو. مرحبا، اليوم نجيب غراض قرطاسية. قرطاسيه. اي كملي. ها، واخر يوم لي بالاول. مو اخر يوم، اول سنة الك بالاول. اخر سنة الي الاول. هسه وصيت تاكسي وراح يجيني وهسه راح نروح، كملوا ويانا الفيديو. اي. واجينا لأكثر مكان بكل المستلزمات مالت المدرسة، يخبل بحيث تفاجئنا بالأغراض الموجودة بيه. شوفوا لي الحقائب أشكال بحيث تحيرون شنو تاخذون. ورفيف ورهف راحن بغير عالم. شوفوا لي رهف ورفيف جابن، شوفوا كم عربانة، 3 وهسه صفن على هاي الرابعة، حتى بالعربانة ما متفاهمات. الصفن على كل وحدة لازم هي تاخذ وحدة. شوفوا لي المكان شلون واسع ويخبل، يعني والله حرفيا واحد يجي لهنا ما يحير، كل شي يريده يلقاه. شوفوا هذني لقيناهن اللولو، جمال ورفيف حيرة، يا هو تاخذ واحد من عندهم. يا هو لا لا، أما الحيرة والطلعة ويا البنات للقرطاسية دمار والله العظيم، ما أعرف شنو يريدون هذا وذاك. هذني مال مذكرات تجنن، ورهف حيرة يا هو تاخذ من عندهم. لا لا تاخذين فرو، طبعا هذا يخبل، أنا عجبني هذا وعجبني هذا والبنانة. لا تاخذين فرو ماما. شوفوا لي الشغلات كومة، واحد يحير شنو ياخذ. شوفوا wow رهف هذا يخبل، كلش مكان زخم للعوائل ويعني عليه اقبال كلش قوي، لان قرطاسية مالته فد شي. هم هذني البنات وتني والله العظيم كل ساعة راجعات على مود دفتر لو دفترين. هاي تدي كرومو، هاي تريد مدري شنو. شوفوا لي الجمال، رفيف هنا. كيف انت ومغمضة خلي ايدك على وحدة وتاخذيها حتى اذا طلعت مو حلوة. okay يلا غمضة عينك، باعي لي خل اشوفك. يلا وهاي اللي اختارتها لولو. wow الف عافية ماما. لا هي قلنا احنا على قد التحدي. شوف والله سويني اياها، wow تخبل. هي هم اخذت دفتر إلسا مو؟ يلا صارت عندك مجموعة إلسا. ورفيف واخيرا صفت على هاي وراح تاخذها. شوفوا لي الجلادات اللي تجنن. رهف اخذت هذا. هسه لولو انطيني مجال ماما. هاي كم قطعة بيه؟ اخذنا جلادات، كل كيس يحتوي على 6 قطع، انا اخذت 3 درازن، يعني صارت 12 18 واحد. في لولو ورهف. شوفوا لي هنا رهف، ناخذ هيجي احسن والله احسن، هذنيك مو عمليات ماما. شوفوا لي هنا الجمال، دفاتر الرسم دائما تخبل والله العظيم. شوفوا رهف، شوفوا لي الجمال والالوان، يعني بحيث خالين شغلات مميزة وتجذب الاطفال. اما اريد بهيجي موقف، هاي تقول اريد هذا وهاي تقول اريد هذا. قنعت رفيف تاخذ هذا من ورا خشمه، تقول يلا ديبي. كل section نظل بيه يمكن ربع ساعة بس نختار لو lunch box لو دفاتر لو ما ادري شنو. والله العظيم فالتعب من وراهن. شوف ايش خالين شغلات تخبل تخبل بحيث تجذب الاطفال. يعني احنا كبار نقول يا ريت الزمان يعود يوما. حاخذ لهم هاي حتى يصير لهم واهس، وهاي هم تعرفوها وشايفيها، اخذوا من عندها تخبل وتسوي واهس للاطفال. كتبوا لي بالتعليقات اذا عرفتوها. شوفوا لي الجمال اللي هنا، مجموعة مخطاطات، شوفوا الخبلين. هاي طبعا احنا بزماننا ما كان اكو هيجي، كنا نقضيها على القرطاسيات يعطونا اياها بالمدارس. مال هاي المحفظة ام الاشكال الهندسية. شنو فكرت؟ قلت اخذ هيك علبة كفيهم طول السنة وهي واختها بيها، بس انه ما يأيدني، يقول لي لا كل ما تاخذ قلم الها وما اعرف حايرة. اخذت هاي الوانها حلوة وبناتية وتفيد طول السنة. انصحكم اذا بعدكم ما مشترين تاخذون هيك شيء. انا اقلام سبورة ومساحات. ها ماما. اي اخذت. شو اسوي بالسبورة؟ غير هي بالمدرسة رفيقتي تشتري سبورة، تخيلوا. اخذت لهم من هاي، كل وحدة الها وحدة. يعني حتى الكلينس خالي لهم اياه. شوفوا شلون شغلات تجنن. هنا نشوفون الالوان تخبل تخبل. نشوف الست البشري. هاي الاقلام تجنن. خلنا احنا نطلع وبعد كل section يطب له يلقن بيه شغلات تجذب والله العظيم. يعني اني عاذرتهن فد شي خبل. وهسه صاير load يم الكاشير كلش قوي، لازم الزم سرعة. المكان مو بس قرطاسية، لا كل شيء. مثلا شوفوا هنا عسل، حلقوم، فد شغلات تخبل. بالي اكو طابق ثاني، فرجعنا وغير ما كملنا الكاشير خلينا الاغراض بالامانات وهسه صعدنا حتى نختار صداري وقمصان. خفيف عيني. لا اقنع رهف تاخذها للمدرسة وما مقتنعة بيه. أنا دائما أشجعهم على التيشيرتات بس ما دا ألقى يعني. بس هذا قميص حلو، شوفوا الفيونكة مالته تخبل. ما أعرف. شوفوا ايش قد قطوني. ها كملتوا لو بعد؟ زين خلصنا مسواك، خلصنا ماما. خسروني وخلصوا قرطاسيتهم حبايبي. بالعافية إن شاء الله، عام دراسي جديد ومستقبل جديد إن شاء الله وبالتوفيق. بس راح أعشيهم ومن بعدها نرجع للبيت. صار لنا فوق الساعة إحنا نمشي. شايفين مرة بيكم هيجي شي، أني متعلمة على السيارة ما أندل بالكرادة هواية. جيت أنا والبنات على أساس إحنا وحدنا ورحت الكرادة داخل ورد أروح الكرادة خارج، ومشي ومشي وصارنا ساعة نمشي. والله العظيم فد تبهدلنا بهدلة. بس حتى البنات ما يردون ياكلون، يردون يرجعون. وهسه بعدنا بدنا نواصل بالمشي حتى بس اوكلهم حتى كلش تعبوا بمطعم ونرجع. يلا وصلنا للمكان اللي نريده، والمايك خلص شحن وتبهدلنا وصعدنا coaster ولاول مرة. احلى شيء بشارع العطار من البسطيات، كل شيء يفيدن، واحد كل شيء اللي يريده يلقاه. خد عليه شوفوا شلون تعبوا، واخذت لهم ازبري ودا يشربون وهاي تسلم عينك. وحتى شوية تعجن طاقة ونمشي بعد. المطاعم اختفت، احس بالكرادة ايش كبرها، نريد لنا مطعم ماكو، صار علينا معضلة. هنا ويخلص الفرة مالتنا، اخذنا قرطاسية مو كلها، لا بعضها، لان بعد وراهم صداري وراهم تكرم واحذية. وهسه اكلنا وشربنا عصاير همينة وراح نرجع للبيت. وهذا الفيديو ما راح انشره الا اكمله بجميع القرطاسية وراويكم اياها، ومن بعدها انشر الفيديو حبايبي. هسه راح ارجع للبيت. من الحر هذا ثاني glass نشربه، يعني ثاني مرة نشتري ازبري. اي والله. اجيت للوردة اريد اخذ عشاء واروح للبيت، لان زوجي ما سويت له عشاء اليوم، تعرفون لازم. شوفوا لي واحد حلو ينزل مستعجل قبل يلقى الشيء. اليوم الثاني من تجهيزات المدارس، تعالوا ويانا. هسه وصلنا للمكان اللي نريد نتسوق من عنده، نكمل قرطاسيتنا. مو قرطاسية، صارت معضلة. شوفوا جمال الحقائب. اختار هاي حلوة. ودائما أنا أحب أجي هيجي أماكن يكون بيها أكثر من طابق وكل شي متنوع بيه. شوفوا هسه هنا بخور يجنن، الأرياح مالته فد شي. شوفولي هنا الشغلات تجنن. قراصات تخبل، لازم منها ناخذ رهف حتى بعد ما اطلع، هاي اخر طلعة. رهف احتارت بهذني، شوفوا لي اياهم، واختارت هاي. شوفوا لي هنا اشكال، لقينا شغلات متنوعة. شوفوا لي هاي تخبل، هي ميدالية وهي كلوزات مال الاطفال، بس ما اعتقد يقبلون بالمدارس. بس شوفوا لي جمال المطارات هنا تجنن. شايفة من تدخلين المكان حلو تتندمين على كل القرطاسية اللي اشتريتيها. ورفيف ماما وماما باعي وباعي. وهي رفيف اخذت مطارة وهسه هم اخذت. يلا شو اسوي لها؟ قولوا لي. هاي احلى. يا هي الاحلى كورومي لو هاي شو اسمها؟ لولوكاتي. هلو كيتي. هلو كيتي. انا قلت لها اخذي كرومي ورهف اخذت هلو كيتي. شوفوا يلا كتبوا بالتعليقات يا هاي احلى. لولو راح اياها راح تاخذيها انتي. يلا اخذت كرومي رفيف، رجعيها ماما. صعدنا فوق، تعال خلينا نشوف الشامبو مكيف اميرات لي البيت. شوفوا لي جمال الملابس والصدارة هنا كلش حلوة خبل. بس وصلنا لفقرة الأحذية، ناخذ لهم أحذية. شوفوا لي هذا أنا عجبني كلش حلو. شوفوا لي هنا الجواربات اللي تجنن، أخذت لهن كل وحدة كم قطعة. شوفوا شوفوا يخبل. أنا أخذت هذا ولا هو أبيض يعني ما يبين أعتقد بالتصوير. أخذت لهم أحذية وإن شاء الله نكمل اليوم. ادعولي. لا عبالكم آدم لازم إله حصة بالملابس. شوفوا شو لولو ديري عليه، حتى الدومي أخذت. بس شوفوا السلة مالتنا مليانة. شوفوا لي جمال الطواقة تفضل. شوفوا العلاقة يابا، مو تجهيزات صارت علي. راتب شهري مال موظف. وهسه ما اعرف، خلينا نشرب عصاير ونرجع للبيت. من نرجع للبيت هم بعد ورايا طلعه اشتري صدريه رفيف، ما لقيت لها شيء حلو. وراها رفيق رهف جنطه عيني، ولازم هذا الحر نبرد. عبال هذا وقعنا عيني يحرق حرق صمت. وهسه راح نراويكم مشترياتنا. يلا حبايبي اثنيناتكم بلشوا. هسه نبدا بالمحفظة. يلا. طبعا هاي محفظتي، هاي محفظة الجنطة، هاي جنطة لولو، هاي المحفظة مال رهوفة. يلا عيني على السريع. هسه بالمطارية. يلا عندنا طلعة ان شاء الله راح تشوفون من عندنا فيديوهات تجنن. هاي مالتي شوفوا مال هلو كيتي، هلو كيتي مال كرومي خبل. هسه باللانش مالتي، هذا اللانش مال رهف وهذا اللانش مال لولو. يلا خليه هسه بالالوان. طبعا هاي الوان الخشب وهاي الوان الماجيك. okay هذا الوان الخشب هاي انصحكم بيها تاخذوها لان بيها جميع الالوان وعمليات كلش، انا من ناحيتي مجربتهن. هسه بالدفتر. وهاي دفاتر الرسم، هاي مال رهف وهاي مال لولو. يلا شوفوا لي، هاي بيها هواية وكلش عمليات، الأوراق مالتهن تخبل. شوفوا الجدادات مال رفيف يخبلن، فدوة عمرها. طيني ماما. شوفوا. هاي مالتي بيها. هذا يحتوي على 6 جلادات، وهذا مال رهف. باعوا هذول. ايوه، هاي ذني الدفاتر. يلا خلي لي اياهن. باعوا. شوفوا هذا مال رفيف يخبل، وهاي مالت السبورة، وهاي الأقلام قلت لكم عليها، أخذتها الدستة تخبل واللون مالتها كلش طوخ. هاي المسطرة. طبعا هذا دفتر ملاحظات. مذكرات. مذكرات، وهاي ملاحظات. شوفوا هاي مال لولو. شوفوا شغلاتي خبلن. الله. شوفوا هذا الكلينس المرطب كلش ينفع للأطفال ويفيدهم. قلم تخطيط ونبالة شوفوا هاي أخذت لهم دستة هم يتقاسمون بها مقطاطات ومساحات، وهاي قلت لكم عليها بالفيديو كلش تفيد. وهاي أقلام سبورة، وهذا حذاء لولو. شوفوا لي يخبل ونازك، وأهم شي يكون خفيف بالمشي. شوفوا لي هاي الطواقة، باعوا لي هذا الحذاء. وهذا الثاني لولو، لازم اثنين حتى تبادل بيهن. وهذا مال رهوفة. وهاي القمصان والصداري ما راح اراويكم اياها 100%، لان على مود ان شاء الله باذن الله من يبلشون بالدوامات يشوفون ال look النهائي مالتهم. حبايبي شوفوا هاي كل التجهيزات، وبعد اكو شغلات يعني بسيطة راح هم اجهزهم بيها، وان شاء الله نبدي عام دراسي جديد ونجاح باهر لنا والكم يا رب. وهسه كملوا الفيديو للاخير، لا تنسونا بال like والاشتراك وتعليق حلو من ايدكم.